Mashallah. These are very beautiful and intelligent students of our school. May Allah Almighty bless them by increasing their knowledge. May Allah bless them. Please welcome with a rain of claps for the sisters to present our welcome song. Please enjoy the performance. Assalamu alaikum wa alaikum assalam. Assalamu alaikum wa alaikum assalam. Assalamu alaikum is the best salam. Assalamu alaikum is the best salam. Assalamu alaikum, peace be unto you. Wa alaikum assalam, peace be to you too. It's the best salam. Spread it everywhere. Allah gives you peace. Go wherever you may. It's the best salam. Spread it everywhere. Allah gives you peace. Go wherever you may. The prophets used to say, Assalamu alaikum. Once heard we must say, Wa alaikum assalam. Salam. Assalamu alaikum, peace be unto you. Wa alaikum assalam, peace be to you too. It's the best salam, spread it everywhere. Peace be unto you, and peace be to you too. It's the best salam, spread it everywhere. Allah gives you peace, go wherever you may. The prophets used to say, Assalamu alaikum. Once heard we must say, Wa alaikum assalam. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. آيات الله حمتني، غمرتني بالبركات، تحفظني من همزات الشيطان ومن زلاتي. آيات الله حمتني، غمرتني بالبركات، تحفظني من همزات الشيطان ومن زلاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. إن القرآن لنور يتفجر في جنباتي، يرفعني عند مليك الخلق لأعلى الدرجات. إن القرآن لنور يتفجر في جنباتي، يرفعني عند مليك الخلق لأعلى الدرجات. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. إن القرآن أنيس لفؤادي في أزماتي، يمنحني الصبر على ما قد ألقى من عثراتي. إن القرآن أنيس لفؤادي في أزماتي، يمنحني الصبر على ما قد ألقى من عثراتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. كل شيء حي كان من نبات أو إنسان
كل شيء حي كان من نبات أو إنسان، كل طير في الأجواء، كل شيء تحت الماء، كل طير في الأجواء، كل شيء تحت الماء. ربنا قد جل علاه من مياه قد سواه، كل شيء حي كان من نبات أو إنسان، كل شيء حي كان من نبات أو إنسان، كل طير في الأجواء، كل شيء تحت الماء، كل طير في الأجواء، كل شيء تحت الماء. ربنا قد جل علاه من مياه قد سواه. هل رأيت البحر يثور؟ هل رأيت النهر يسير؟ هل رأيت البحر يثور؟ هل رأيت النهر يسير؟ إن أسراب الأسماك تحت هذا الماء وذاك، إن أسراب الأسماك تحت هذا الماء وذاك. حولها زرع ونبات منه قد راحت تقتات، كل شيء حي كان من نبات أو إنسان، كل شيء حي كان من نبات أو إنسان، كل طير في الأجواء، كل شيء تحت الماء، كل طير في الأجواء، كل شيء تحت الماء. ربنا قد جل علاه من مياه قد سواه. في البحار وفي الأنهار، في العيون وفي الآبار، في البحار وفي الأنهار، في العيون وفي الآبار، في البحيرة والشلال روعة حسن وجمال، في البحيرة والشلال روعة حسن وجمال. بل حياة للإنسان جل مبدعها الرحمن، كل شيء حي كان من نبات أو إنسان، كل شيء حي كان من نبات أو إنسان، كل طير في الأجواء، كل شيء تحت الماء، كل طير في الأجواء، كل شيء تحت الماء. ربنا قد جل علاه من مياه قد سواه. حينما نعطش بالماء نرتوي فالماء شفاء، حينما نعطش بالماء نرتوي فالماء شفاء. لو جرى فوق الصحراء أصبحت أرضا خضراء، لو جرى فوق الصحراء أصبحت أرضا خضراء. جل من بالماء يجود ربنا الحق المعبود، كل شيء